عليكم ورحمة الله وبركاته. هاكم شباب، جانا لكم فيديو جديد. يا شباب اليوم عندنا لعبة جديدة وهي مايزو. يس بيبي. يا شباب كيف تصبح كيف تصبح صاحب حديقة حيوانات ناجحة. هنا بس الحيوانات القروية أو كلش غالي، يعني غالي الدرجة. حتى اكو ديناصورات تقدر تربي، وفيلة وكوم حيوانات، حتى أسود. اكو حيوانات تشمل بنات وولد. عندي هنا هذول الألوان، كل الألوان. عندي هنا مطعم همبرجر، وهنا مطعم همبرجر كبير. هنا مطعم بيتزا، هنا مطعم همبرجر صغير. هنا نافورة. لحظة، هذا شنو؟ هذه مال محل نفاخات. هذا محل طق صور. محل موطة، ومحل عصاير همينة. وهنا قعداد وزرع وتمثال وأضوية وكوماشة. حتى هناك غيوم، بس لحظة، وين هذا؟ هنا غيوم، بس لحظة واحدة يا شباب، خلينا نصل صوت التلفزيون. يلا يا شباب خلينا نكمل. أنا مدة تصير صاحب حديقة حيوانات ناجحة، تحتاج لك تسوي هيجي شي، وتكون زوار يجوك. اسمه 1 2 3 4 5 6 و7 و8 وبعد 9. يعني 9 وكلها ب350. بس مش قد تصير كل معايا، بس هنا ما حطوا لها حيوان طبعا.
نباتات، 4 نباتات بوحدة يعني. شوف بس ما تكلفك هذه هنا هواية. هذه هنا بعدها هذه هنا يعني أولي تأكيد من النباتات وهذه يعني تزيينات. هذه تفيدك بالتزيين. هذه هنا نافورة كبيرة. هنا نافورة كلش كبيرة. نافورة نافورة على شكل قلب وبيها مي وحولها صبار. هذا هنا أنواع الأشجار. عندي هذه الشجرة وهذه الشجرة خاصة. هذه الشجرة قولوا شنو هو أشياء ما حاطها. خليني أحطها وياكم. العفو يا شباب. يلا يا شباب شوي واجيكم. يلا يا شباب خلينا نكمل. كمل هنا. شوفوا لا انا عندي 3 انواع من الاشجار. يمكن واحدة جديدة فتحت لي. المهم نكمل ونحط. هذا ما حاطه اني فهمت. يلا وعدنا فلوس هواية 23,000 هواية. نحط الاشياء اللي ما حاطيها. هذا ما اعرف شنو هذا. مكتوب ما اعرف. هذا الاستعلانات يعني استعلانات تشوفها على أجهزة الكترونية وتفوت لها. اعتقد على هيك راح يجوني زوار اكثر. لحظة بس ماكو بعدين او لا لحظة تعال راح اغيرها. راح اغير مكانها. عندي مكان مناسب. بس ترى لما تبحي يشيل الفلوس ما ترجع لك. تعال اعرف وين احطها. هنا لحظة تعال هنا اخش مكان. ناخذ الفلوس. الاكسبيرينس هسه هنا نرجع على هذه المحلات. هذا هنا والحق. شوف انا كلهم مختمهم هنا. كلهم مختمهم ماكو شيء. هذا قايم يعني ها هي ما شاء بيها. بس يعني اللعبة حلوة. يا شباب راح اقول لكم لسه انواع الحيوانات الموجودة. على فكرة الزرع هذا اللي هناك بالحديقة تقدر تغيره. شوف 1 2 3 4 5 5 انواع. هذا النوع اللي يستعملوه بالقرية يعني هذا بدون عشب. هذا ما ادري شنو. هذا ما ادري شنو. هذا هنا ارض ثلجية. وهنا خضار. شوفوا يا شباب هنا تقدر تحط لك شوائب. من انواع الشوائب اللي تريد. انا ما احب احط شوائب بس على التأثير. شوفوا شوائب الكومة اللي فتحت لي ما تاخذ منك فلوس هواية. بس الحيوانات تاخذ منك كومة فلوس. هسه راح اقول لكم انواع الحيوانات يا شباب. اول حيوان اللي هو الغزال. بعدين حيوان الحصان. بعدين هذا الماعز. بعدين هذا نسيت اسمه. جاموس. هذا هنا ما اروح. هنا عندك دب. بس الدب اللي تشوفه بالغابات. هنا عندك الفيل. هنا عندك الدب الفضي. هنا عندك فرس النهر. بعدين الزرافة وبعدين الأسد. بعدين وراها واحد الخان. ورا واحد الخان الكنغر. ورا الكنغر النمر الأحمر. وراها الشمبانزي أو غوريلا يسموه تمساح. بعدين وراها الفهد. أنا اسمه فهد. هنا عندنا غوريلا بس يعني على لون برتقالي. شلون ما أدري ما فهمت. وبعدين عندك نمر
حيوانات هنا، قلنا هنا الحيوانات الحلوة، الحيوانات الحلوة، حيوانات الحلوة من كل واحد إذا كفلنا نسوي 2. هذا منه 1. قولوا لي إذا أكو حيوان حلو تريدون تضيفوه، تريدون قولوا لي أنا أحطه عادي. ما راح أحطه، راح نحط الدب القطبي همين وياه. وش فرس النار مو كلش يعني كتبوا له انتوا بالتعليقات يا شباب. احنا ما مميزة. كل واحد منهم 3. هنا راتشن وهنا ما حلوة. هذا يا شباب هذا لنا 3 دقائق خلينا نحرق. الباندا اي حلو، وهذا الحصان اهم شيء. بس يا شباب راح يكلفني اذا حطيته. يلا ماكو مشكلة، خلينا نحط 2. هذا حلو. بعد ايش قلنا هنا؟ قلنا الدب القطبي، عندنا فلوس. قلنا هذا كيف ألف. واخر شيء هذا فيا يا شباب. يا شباب هنا وصلنا لنهاية المقطع. أتمنى يكون عجبكم المقطع. لا تنسون الاشتراك بالقناة واللايك، واشتركوا في قناتي الثانية. أنا وتلقون قناتي الثانية يا شباب اكتبوا فهد ربيع البداية، أنا يطلع لكم أول مقطع فيديو، بعدين اشتركوا بقناتي. فيلا يا شباب هنا وصلنا لنهاية المقطع. ولا تنسون اللايك والسبسكرايب كومنت شير، ونشروا المقطع ويا أصدقائكم. باي باي، إلى اللقاء. كان معكم فهد مصطفى.